وش ملاك؟ اصلا ملاك جايتها رسالة من شخص مجهول. ربا انت هجمتي بيتها. ذنبها تخلي خدها تخابرني وهي حتى ما تكلف نفسها تدق لي شبيك. لا محمد، مو وقتها هسه تجي. الا اصلا. يطخ محمد بشعرايه، ترى شو اسوي له؟ انا زيد. لك هذا غير واحد يحط طلقه براسي. يعني جوز هو مو ابويا. يا اخي ذن البنات ما ارتاح لهم قوة. ابد لا تهتم للفلوس. دا احس الموضوع بخيانه زوجتي. تشيس. يمكن لأنه إحنا هنا وببيتك. سوي لي حفلة خاصة، ما اخليه يشوف ولا دينار ولا فلس احمر. بس تحكي وياي بماديات، مضطر اقول لك احكي مدير اعمالي. بيني وبين محمد حق. مو تقول عينه هو شلون يسولف، يغني مو يسولف. سرحان بلش مالاته كلها من ورا سرحان. هاي الملاك تريد يومية بالحب عيد، دللها يا العريس الخاتم قمر بالايد. تتهمني اني وابوك بشرفنا؟ نور بابا تعبان، اقولها ابوك مشتاق لك اريد اشوفك. انا حال متأذاية عنك، ولو بيدي ما اعوفك ولا لحظة. ابوك اذا رضى عنك الدنيا كلها ترضى عنك يمه. لا لا ماكو شيء، احنا زينين زينين ماكو شيء. من هذا؟ انا رايح رايح. انت وحدة تغارين من عندي من زمان. طيح الله حظك يا عار. لا من دلالك ايش التصوير؟ من الصبح تجيبه للمحكمة يطلقني ياسر. ما اريد اسمع هذا الكلام مرة ثانية. هذه اخر مرة امشي لك اياها. انت تريدين تموتينا ملاك. بس محمد ما يسويها. ما تستحين تطلعين ويا واحد غريب؟ غلطان بشنو؟ ليش هلا ما رجعوا لي خبر؟ احنا بنات كل الزينات، بس الوقت ابن. لك بنتي تالي الليل وما جاية. دكتورة ملاك. كاتب لي شكرا يا ملاكي. هاي عشعشت براسك. ايش تسوينا؟ هذا العش الشيله والذبه، احنا مو وقت حب. حبيتها بكل شيء، بكل شيء بيه، وهيك يسوي. صوتك ما اسمعه، اخذ زبالتك واطلع برا. انت بعدك رايدني؟ للموت. كل ردته حياة حلوة ويا الرجال اللي احبه. هاي بجازاتي. اني نجم ابو النور اطبت الخلق واحد سايق. عالمرام انت كلش عالمرام. صدق لا عاد راس ما عليك. بدل ملابس خلي احكي على ملاك بسرعة. انت مخبر؟ ايش بيك؟ وين رحتي؟ احكي. راح تقوم تعيرني بيها طول عمري؟ حادث قتل. انت خليت من الاتفاق، شو تخشمر علي؟